بس أنا بدي أضيف رسالة أخرى. إحنا زينا زيكم يا شباب، في نفس الخندق، في نفس المصيبة، في نفس الألم. أما الألم إذا أجى من صديق فهو ألم شديد والله، ولو ألمنا أجى من بعيد والله لكنا زي كل الناس، بس ألمنا كبير يا محمد، لأنه ألمنا أجى من قريب. ربنا إن شاء الله يغفر للشهيد وينتقم من الظالم، وبقدرة الله كل الأمور تتكشف. وهذا الظالم بطلب من القيادة إنه يعاقب عقاب شديد، لأنه اللي انقتل هو ابنه، وهو ابن كل المؤسسة الأمنية، وهو ابن الشعب الفلسطيني، هو مش جاي من غربة ولا من شرقة. واللي بطلب كمان مرة إنه قاتل ابننا يبين، وإن شاء الله إنها هاي آخر المآسي للشعب الفلسطيني، آخر المآسي لمخيمنا. إحنا كلنا مع القانون، كلنا مع النظام، بس سلاحنا مش على أبناء شعبنا.